في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب. يا حافظ القرآن، جميل جدا أن تستشعر أن في صدرك كلام الله سبحانه وتعالى، وهذا هو إعجاز القرآن الكريم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. مهما حاول أعداء القرآن أن يحاربوا القرآن لن يستطيعوا أن يصلوا إلى قلوبكم يا حفظة القرآن. كذلك حصل في تركيا. يقول الشيخ عبد الله أسطى أن قبل 50 سنة كانوا لا يستطيعون أن يحفظوا القرآن. إذا وجدوا أي شخص يحفظ كتاب الله سبحانه وتعالى يحاربونه، ولكن يقول جاهدنا أنفسنا لعلمنا أن كتاب الله سبحانه وتعالى هو الغلبة لنا. يقول حفظت القرآن وأنا عمري 7 سنوات، ولكن ليس في المراكز القرآنية، يحاربوننا. حفظته في السراديب، حفظته في أماكن لا يراني فيها أحد إلا الله سبحانه وتعالى. وبعد سنوات هذا القرآن الذي وجد في صدره حفظه لأهله هذا الشيخ، حتى نشر هذا القرآن بعلمه الذي في صدره، وبدأ ينشر الخير وينشر القرآن حتى فتح مركزا، مركز الجامع الأخضر، يحفظ به أبناء الدولة تركيا القرآن الكريم. خرج الآلاف، تخيل بعد 50 سنة لا يعمل إلا بالقرآن، خرج الآلاف من حفظة كتاب الله سبحانه وتعالى. لماذا؟ لأنه حفظ في صدره وهو ابن السابعة. هذا هو إعجاز كتاب الله سبحانه وتعالى. صدق حين قال بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. الشيخ عبد الله أسطى عثمان أوغلو نشأ في رحاب القرآن، كان يتخفى لحفظ القرآن في الكهوف وفوق الأشجار من أعين جنود الكماليين الذين يبحثون عن حفاظ القرآن للتنكيل بهم. أعزائي المشاهدين، هذا أجمل لقاء وأمتع لقاء في برنامجي هذا كله. أنا الآن أجلس في مركز الجامع الأخضر لتحفيظ القرآن الكريم. هذا الجامع الذي ترونه الآن بهذا البنيان بهذا الرقي، قبل 50 سنة ما كان في شيء في هذا المكان. الآن من أقابل؟ أقابل الشيخ عبد الله أسطى، هو مؤسس هذا المركز الذي تخرج منه آلاف الحفظة. نقول له هنيئا لك، ولكن اسمعوا معي هذه القصة. ترى أنا معاكم أول مرة أسمعها الآن، يبي يحدثنا فيها الشيخ الغالي شيخنا الشيخ عبد الله، يحدثنا عن بداية هذا المركز كيف كانت. بسم الله الرحمن الرحيم. ولدت من بحر الأسود في قرى، في القرية يعني. بدأت حفظ القرآن في 4 سنة، يعني كان عمري 4 سنة. نعم. في المسجد. واحد يوم نحن 18 نفر نستمع من الإمام في مسجد الإمام، وجاء رجل دكك الباب. دكك الباب. الأستاذ لون الأستاذ اسمه مصطفى الله يرحمه، ورجل قوي عالم فاضل، وأخرجنا من المدرسة من الشباك، أدخلني في الأرض. نعم. وذهبت إلى البيت أمي موجود. نعم.
من هذا إلى الأرز كان عجيب يعني. من من الحديقة، نمشي من الحدائق والجو فيه مطر. أمي الله يرحمه سألني: كيف حالك؟ لماذا ما جئت من الطريق؟ ونحن نقول له: اسكت. اسكت من الخوف. فيسألني: لماذا نسكت؟ قلت له: في هذه القرية فيه واحد عسكر، يعني نستعمل اسمه جاندارما، يعني عسكر جنس، بل يستمع. شيخ عبد الله أسطى رجل جاد باذل لوقته وصحته من أجل القرآن، لا يعرف الراحة، يصلي ويخطب وينصح ويربي آلاف الشباب ويدرسهم مجانا من جميع نواحي تركيا وقبرص وآسيا الوسطى والقوقاز، فبنى عشرات المدارس القرآنية. شيخنا، هل كان الحفظ في السابق قبل السنوات هذه الماضية، قبل 50 سنة، نفس الآن هذه السهولة؟ هل كان سهل حفظ القرآن؟ حدثنا، احنا نريد كيف عانيت. والله الزمان كيف يمشي ما نعرف. عجيب يعني. الناس على الخوف، الناس على الضيقة، الناس على الجوع، كل شيء موجود. كنت تختبئ عندما تحفظ؟ نعم طبعا. هذا الزمان يعني ما نحب أن نتكلم في هذا الزمان. نحب أن نترك هذا الزمان. الحمد لله وزعان من حين إلى الحين فيه تغيرات كبيرة. الآن بنعمة جدا، بالنعمة. متى جئت إلى هنا إمام، مسجد ما في، مدرسة ما في، نفس كل هذه الأراضي للحنطة. بدأنا المسجد الصغير وأكملنا بعده. تعرفنا من الكويتيين، تعرفت على الإخوان الكويتيين. أول مرة يحبونك الكويتيين. شيخ نادر النوري. نعم. الله يحفظه ويعطيه صحة عافية. بعد هذا تعرفنا كان. والآن أصبح هذا المركز. قبل شهرين جاء إلى هنا عبد الله معتوق. نعم. قبل سنة كذلك جاء. يعني استفدنا منكم كثيرا ما شاء الله. بسبب هذا ندعو كل الكويتيين. نعم. يعني من الشعب ومن الحكومة. نعم. من العسكر ومن الله يبارك كل شيء ندعوكم على الطول. السبب هو الله ثم أنت. طبعا. ثم أنت يا شيخ عبد الله. هم أتوك لأنهم يحبونك. نعم. أيوة. فأنت الذي حرصت على تحفيظ أبناء بلدك كتاب الله سبحانه وتعالى. وأنا أجد فيك هذا الحرص حقيقة شيخ عبد الله، أنك تحب أهل القرآن وأبنائك من القرآن، ونحن معك ونحن في خدمتك. يعني هذا المركز ليس أنا بل الشباب كلهم اللي معي فريق العمل في البرنامج، يعني ما صدقوا أن هذا المركز كان قبل 50 سنة، وأبنائك الآن الذين تخرجوا من هذا المركز أصبحوا هم معلمون في هذا المركز. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يطيل في عمرك. آمين. وأن يبارك فيك يا شيخ عبد الله. الله يبارك فيك. واستمتعنا معك يا حبيبنا يا شيخ عبد الله. قرآننا نور مبين للعابدين مدى السنين، نور على نور لنا درب السعادة كل حين، منه شفاء للصدور برهانه بين السطور، وشفيعنا يوم النشور جاء على الوحي الأمين، منه شفاء للصدور برهانه بين السطور، وشفيعنا يوم النشور جاء على الوحي الأمين. من الأسرار المهمة اللي تساعدك على حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى ومراجعة القرآن وتثبيت هذا القرآن في صدرك هي المشاركة في المسابقات القرآنية. احرص دائما يا حافظ القرآن على المشاركة في هذه المسابقات. لماذا؟
ليش يا فهد قاعد يقول لنا شاركوا في هذه المسابقات؟ هذه المسابقات تخليك دائما قريب من القرآن. القرآن كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه يتفلت، القرآن ينسى إذا ما كنت دائما مع المراجعة في تثبيت هذا الحفظ. المسابقات كثيرة يا حافظ القرآن، سواء مسابقات المدارس، سواء المسابقات اللي تقوم فيها دولنا العربية، المسابقة الخاصة في الدولة، المسابقة اللي تقوم فيها الجمعيات الخيرية. هناك مسابقات كثيرة دولية كانت أو عربية يجب عليك أنك أنت تشارك فيها، وهذه تجربة أنا مريت فيها. إذا أنا ما كنت مع هذه المسابقات خاصة في بدايتي مع حفظ القرآن يتفلت مني، فشاركت في مسابقات المدارس. تخيل من أنا رابعة متوسط إلى رابعة ثانوي كنت أشارك في المسابقات وأحصل على المراكز الأولى، قوة حفظي. كنت أشارك في المسابقات الدولية حتى حصلت ولله الحمد على الثاني على العالم. الشاهد من هذا الكلام أن المشاركة في هذه المسابقات تجعلك تتنافس حتى مع غيرك وتثبت الحفظ، كما قال الله سبحانه وتعالى: وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. أكثر رحلة تعبنا بها في المغرب رحلتنا من منطقة شفشاون إلى جبال تزروت، حيث كانت المسافة بعيدة والطريق الجبلي وعر ومتعب بنفس الوقت، ولكن نسيت هذا التعب برؤيتي للصغار وهم يتنافسون في حفظ كتاب الله. وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب. الحمد لله رب العالمين، وصلنا إلى مدينة تزروت. خرجنا من شفشاون إلى هذه المنطقة لكي نقابل حفظة القرآن. كانت رحلة حقيقة شاقة على فريق العمل كله، يعني كنا بين الجبال، وكانت المنطقة خطرة أيضا يعني بين الجبال ونحن في السيارة. أتينا لمقابلة حفظة القرآن، والأصل من وجودنا في هذا المكان أن نبين إلى أين وصل حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى. إلى أعلى مناطق الجبال وأعلى المرتفعات رجال يحفظون القرآن، وأبناء هذه المنطقة يحفظون كتاب الله سبحانه وتعالى. هذا الكلام المعجز. رحلة شاقة ولكن جميلة. تفضلوا معنا. وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. ما شاء الله. سأل سائل بعذاب واقع. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع، للكافرين ليس له دافع، من الله تأتي المعارج وتعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة، فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا، يوم تكون السماء كالمهل. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن. أنت كتبت هذا ما شاء الله؟ ما شاء الله حفظك الله. هذه شهادة تقدير تعطى لمن ختم وحفظ القرآن، وهذا هو ما شاء الله الشيخ. اسمك؟ ما شاء الله شيخ محمد. نسمع منك شيئا من القرآن. لا يكلم الله نفسا إلا وسعها، لا ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك فيكم. الشيخ تأثر بقراءة الشيخ وتأثر بهذا المنظر. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من أهل هذا القرآن، وأن يرفع قدرنا في القرآن، وأن يكون هذا القرآن شفيعا لنا في الدنيا وشفيعا لنا في الآخرة بإذن الله.
أجمل اللحظات التي عشتها في هذا البرنامج مسافر مع القرآن عندما أجلس مع صغار حفاظ كتاب الله سبحانه وتعالى. ومن هذه النماذج القرآنية معي الشيخ يوسف حفظه الله. والده أتاني قبل اللقاء فقال لي كانت لي قصة جميلة مع ابني. يقول أنا أحب الرياضة، فكنت دائما آخذ ابني وأمشي معه إلى الحضانة، كان عمره 3 سنوات ونص. يقول بدل لا أقضيها هذا المشي أقضيه في اللعب والكلام الفاضي، ولكن عزمت على أن أخذ هذا الطريق كله مع كتاب الله سبحانه وتعالى. فوجدت أن ابني يوسف عنده ملكة الحفظ، وأنا أقول هذا الكلام استغلال الأوقات في تعليم أبنائكم القرآن. اقرأ وولدك بإذن الله في هذا السن يحفظ. يقول وأخذت أعمل بهذا الأمر حتى انتهى من الحضانة فحفظ جزء عامة، وبعدها بدأت الانطلاقة في رحلة القرآن التي ستعرفونها مع الجميل الشيخ يوسف عندما حفظ القرآن الكريم كاملا الآن. كيف حالك يا شيخ يوسف؟ الحمد لله. طيب إن شاء الله. الحمد لله. حدثنا عن أيامك مع والدك ما شاء الله وأنت تمشي إلى الحضانة. كنت أمشي معه إلى الحضانة يحفظنا آيتين وأرجع آيتين. ما شاء الله 4 آيات يعني. حتى وأتي ثاني يوم أسمعهم له. ما شاء الله. وحفظت القرآن على هذا الشكل. نعم. كم عمرك انتهيت من حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى؟ 9 سنين. 9 سنوات حفظت القرآن ما شاء الله. كان صعب القرآن يا يوسف؟ في البداية كان صعب. نعم. لكن بعد هذا كان سهل. نعم الحمد لله رب العالمين يسر. ما شاء الله. من تحب من القراء الكبار؟ أحب الشيخ مصطفى إسماعيل. نعم. والشيخ المنشاوي. نعم. الشيخ محمد عمران. نعم. أحب 3 مشايخ. ما شاء الله. تقرأ لي شيء من التجويد مثلا للشيخ المنشاوي؟ الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم علم الإنسان ما لم يعلم صدق الله العظيم. ما شاء الله يا شيخ يوسف على هذه القراءة الجميلة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن تكون قارئا كبيرا يتعلم منك الناس على هذا الصوت الجميل. الشيخ يوسف تسمعني ما شاء الله قراءة للشيخ مصطفى إسماعيل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات. ما شاء الله. لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك ما شاء الله. فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
ما شاء الله تبارك الرحمن. هنيئا لنا اللي نسمع هذا الصوت الجميل، وهنيئا لوالدك ما شاء الله اللي جالس أمامي الآن ويسمعك كل يوم وهو في بيته وفي كل مكان. قراءة جميلة ورائعة، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظك من العين والشر يا حبيبي يا يوسف. قراءة جميلة. على فكرة ترى شيخ يوسف عمره 13 سنة ونصف، يعني صغير في السن، ولكن يقرأ بطريقة أعلم أن لا يستطيع أن يقرأها إلا الكبار القراء. ما شاء الله تبارك الرحمن. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب، من قبل أن تجلو الخطوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب، من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا